السلام عليكم. احنا النهارده على طريق مصر اسكندريه الصحراوي، في مزرعه على بعد ما تكملش دقيقتين من الصحراوي. بنصور ارض 70 فدان. احنا هنا في 35 منهم في نص الارض، ال 35 التانيين متصورين ومزروعين كلهم مانجا وفيهم فيلا، بس للاسف صاحبها ما جاش النهارده. هنصور ال 35 دول كلهم تين شوكي. المحصول بتاعهم بسم الله ما شاء الله باين، مش محتاج كلام. بسم الله ما شاء الله. ده المحصول بتاع التين الشوكي، ربنا يزيد ويبارك. دول 35 فدان، عقد ملك نهائي، خالص الثمن من الدولة، والري بتاعهم ري نيلي، التبطين مباشر على الأرض، تسحب مباشر من التبطين. ماشي بالحاجة دي كده. احنا في شهر 5 دلوقتي، تلتين اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. حاجة ممتعة، حاجة جميلة جدا جدا جدا. ده المحصول كله لسه ما اتلمس، لسه ما اتقطعش منه، ما طلعش منه ولا وش. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. قلنا 70 فدان، 35 فدان مانجا كيت. للأسف مش هنقدر نصور حاجة تحفة، ما تقلش عن اللي احنا هنصوره دلوقتي. دولت ال 35 فدان مزروعين كلهم تين شوكي، واحنا على بعد مش عايز اقول خطوات من الطريق الصحراوي، اسفلت لحد المزرعة. وزي ما احنا شايفين هي مش محتاجة كلام، هي الصورة بتتكلم. هنسيب الكاميرا نصور الأرض. بسم الله ما شاء الله. ده صوت الصحراوي، احنا سامعين العربيات عليه. السعر بتاع الارض دي اللي معاه قرش يلحقها، دي اللي بيتقال عليها القرش صياد، تتباع بسعر ولا في الاحلام. السعر بنكتبه في صندوق الوصف، وفي اول تعليق على الفيديو بنلاقي السعر مكتوب. أرض هي بتتكلم وبتقول كل حاجة، مش محتاجين احنا نتكلم ولا نقول اي حاجة. ده المحصول كله ما اتلمس ولا عمالة تسلك عليه ولا اتحمل منه وش ولا اي حاجة، ده لسه طازة. بسم الله ما شاء الله. ربنا يزيد ويبارك يا رب، ربنا يزيد ويبارك يا رب. الكلام ده بفلوس. الكلام ده لما بتاخد ارض فاضية وتبتدي فيها لسه بورقة لوح بس واحد من ده كف تين برشومي، تزرعه، تبتدي ينبت معاك، تبتدي يخضر، تبتدي الكف يجيب كف، تبتدي تكبر الشجرة. دي كلها فلوس وسنين بتصرف فيها على الارض. دي لوحدها بفلوس غير تمن الارض. ومفيش حد في الدنيا بيبيع ارض مش حاسب فيها مصاريف التأسيس بتاع الشجر بتاعها، لان ده خد سنين وخد مصاريف. عشان في ناس بتقول الفدان بكذا ومش الفدان بكذا، لا، الفدان باللي عليه.
مفيش حاجه اسمها فدان كذا. الفدان بكذا ده لما تبقى ارض فاضيه خالص نقول الفدان ثمنه كذا، عشان ده مصطلح دارج جدا في بيع وشراء الاراضي، والناس بتردده من غير ما تستوعبه. انا ما بتكلمش على كل الناس طبعا، في ناس تعرف عني مليون مره وتفهم عني مليون مره. انا بتكلم على الناس اللي يقولك ده سعر الفدان غالي. سعر الفدان ده لما تبقى الارض فاضيه بتتباع بسعر الفدان، تسأل وقتها سعر الفدان كام. لكن لما يبقى عليها انشاءات وعليها زراعه ايا كانت، مختلف انواع الزراعات والانشاءات والمباني، كل دي فلوس اتصرفت. الشجره دي عشان تبقى بالمنظر ده قعدت سنين. انا ما بفهمش في التين الشوكي، ما اعرفش شجرته ولا اعرف محصوله بيجيب كام طن والكلام ده، ما اعرفش الحاجات دي كلها. لكن انا اعرف سعره اللي انا بشتري فيه، عشان انا من اكتر الناس اللي في مصر بتعشق التين الشوكي وبتاكله بشراهه رهيبه، هو والتوت. فالشجره اللي احنا شايفينها قدامنا دي ما اتحطتش على الفدان كده ولا نزلتش من السماء، ده كف اتزرع في الارض، كف واحد من الكفوف دي كلها اتزرع في الارض وقعد سنين، اعتقد انها مش اقل من 3-4 سنين عشان يبتدي ينتج. اما الشجر ده فعلى وممكن اكون غلط، انا مش خبير زي ما قلت في التين وما بحبش افتي، بس يعني انا اعمر الشجر ده ب5-6-7 سنين، يعني انا اديله عمر كده، ما اعرفش صح ولا غلط، ده على خبرتي في بقية الشجر. الشجر ده تقريبا عمره من 5-7 سنين، فكل سنة كانت بتصرف، كل سنة اسمها سنين التأسيس بتاع الشجر على بال ما يطرح، بل ما يبتدي يجيب ثمر. دي كل سنة فيها مصاريف، فيها كهرباء، فيها مية، فيها عمالة. فتحة المزرعة بفلوس. فده باختصار عشان ما اطولش عليكم. فما فيش حاجة يا جماعة، يا ريت نبطل مصطلح الفدان بكام، اسمها الأرض بكام، وانت قيم الأرض دي عليها إنشاءات تساوي كام، وعليها زرع يساوي كام. لو زرع انت مش هتستفيد بيه يبقى المزرعة ما تلزمكش. يعني لو انت مثلا عايز مزرعة تزرعها عنب، يبقى انت هتقلع التين الشوكي ده كله، يبقى انت ما تشتريش الارض دي، يبقى انت تدور على ارض فاضيه او ارض زرع عنب عشان تكمل عليها. اما ان انت تكمل على تشتريها، يبقى انت هتستغل التين الشوكي دوت، هتستغل الشجر اللي عليها. فبالتالي ما تقولش تمن الفدان كام، لان انت لو هي ارضك وانت بتبيعها مش هتتكلم بالطريقه دي، ومش هتقول الفدان بكام، لا انت هتقول لي الشجر دوت اتأسس كام ودفعت عليه قد ايه، واللي بعد هيستنفع بالكلام ده كله. مفيش قرش بيتحط مش في محله، ولا المشتري بيدفع قرش زياده، ولا البائع بينزل في قيمه حاجته، ولا تبخسوا الناس اشياء. انا بتكلم بما يرضي الله، وبتكلم سواء بائع او مشتري، انا بحط نفسي مكانه، ولا برضه للمشتري يدفع زياده، ولا برضه للبائع يبيع اقل الا برغبته هو حر. في ناس بتبقى عايزه الفلوس وبتنزل في سعر ارضها. يعني انا تقييمي انا للارض دي تساوي اكتر شويه حلوين قوي من السعر اللي هي معروضه بيه. يعني انا هحط فوق السعر دوت لو هي ارضي وعليها الكلام ده كله والموقع ده والامكانيات دي ري بحاري، عقد ملك نهائي، خلصت الثمن. الصحراوي بشوفه بعناية على بعد مفيش زي ما قلت دقيقتين من الصحراوي، طريق اسفلت كله لحد المزرعه، الكهرباء بتاعتي موجوده، كهرباء حكومي. والارض التانية كمان، الارض ديت واخده نواصي، فممكن اعمل عليها مشاريع تجاريه، ممكن اعمل محطه فرز، اي مشاريع تجاريه ممكن ارخص واعملها، وبيطلع بسهوله الكلام دوت، مفيهوش اي مشكله خالص. المحامي بتاعك يفهمك الكلام دوت، سهل الموضوع مش صعب، مادام واخد ناصيه وعلى اسفلت وفي طريق حيوي بتقدر تعمل كده كانك على الصحراوي بالظبط. يعني لو عايز تعمل محطه فرز عليها كانك على الصحراوي بالظبط. فدي موقع له تمن. بس انا مش عايز اطول عليكم،
وارجو تكونوا ما اتضايقتوش من كلامي، لان انا فعلا بشوف تعليقات بتاعت ناس والله هي لو اراضيهم ما هيتكلموا عليها كده. فانا ما بحبش الافتراء سواء هنا سواء هنا. بس فانا بشرح ليه مصطلحات المفروض يعني غلط اصلا ودارجه جدا الناس بتتكلم بيها. موضوع الفدان بكام ده تسال فيه على الارض الفاضيه، تسال الفدان بكام. لكن الارض، اي ارض عليها انشاءات وعليها زراعات وعليها مباني، تسال الارض بكام، وانت تقيم بقى، تقسم ثمن الارض كلها على عدد الفدادين بتاعتها وتقيم الفيلا دي. والله انا لو بنيت فيلا زي الفيلا ديت هدفع فيها كام، السور اللي على الارض دوت هدفع فيه كام، الشجر دوت التأسيس بتاعه ده كله اللي انا واخده على الجاهز هدفع فيه كام. انا مش واخده ببلاش، انا هدفع فيه فلوس، فانا المفروض ان انا بدفع قيمته. فاحط القيمه بتاعته، مش بصفر القيمه، ما ينفعش اصفر القيمه بتاعته، لازم احط القيمه بتاعته علشان ما فيش حد لاقي فلوسه وبيرميها ببلاش، ولا البايع ولا المشتري. احنا بنتكلم بما يرضي الله. معلش انا اسف اذا كنت حد شويه في كلامي. السعر هيبقى مكتوب في صندوق الوصف في اول تعليق. والسلام عليكم.